السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم ريتاج أريج فاميلي. في هذا الفيديو جديد ووصفة جديدة. لأول مرة كيزور القناة نقول ما تبخلش لنا بالاشتراك في القناة و j'aime la vidéo، ومرحبا بكم المتتبعين الأوفياء للقناة. في هذا الفيديو ديال اليوم درت واحد الكيكه ديال الجزر ديال الخيزو، جات بنينه وبغيت نشارك معكم المقادير. نخليكم مع la vidéo باش تعرفوا على المقادير وطريقه ديال التحضير. بالنسبة لهاد الكيكه غادي نحتاجو واحد 3 ديال البيضات من الحجم الكبير، الا كانوا صغار غنديروا 4، 2 ساشيات ديال خميره ديال الحلوى، وواحد sachet ديال زهره البرتقال. يمكن لكم تعوضوا زهره البرتقال ب sachet ديال ال vanille، معلقه صغيرة تاع القرفه، كاس ديال سكر سنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الليمون، 2.5 حتى 3 الكيسان ديال الدقيق، وواحد 2 كيسان ديال خيزو محكوك في الحكاكه الرقيقة. في المرحلة الاولى غادي ندير البيض، ودرت كاس ديال سنيده وال sachet ديال زهره البرتقال وشوية ديال الملحة، وغادي نطربهم مزيان حتى يتنسجموا ليا هاد المكونات. كذلك في هاد الكيكه الا عندكم تيجيو فيها حتى المكسرات بحال الكاوكاو واللوز ولا الكركاع، الا متوفرين عندكم واحد الكاس صغير يكون مصهد ومطحون مزيان، كنضيفوه في هاد المرحلة مع خيزو. دابا غادي نضيف خيزو باش يطحن ليا مزيان، غنضيفوه في هاد المرحلة الا بغينا نديرو شي نوع من المكسرات. صافي هنا غندير خيزو، غندير كاس ديال الزيت، وكذلك غادي نضيف داك كاس تاع الليمون. ها هما كشفتوا معايا راه درت كاس ديال الليمون. صافي وغادي كذلك غنطحنهم مزيان، كشفتوا شوفوا مزيان داك الخيزو راه طحن. غادي نضيف كذلك ضفت معلقه صغيرة ديال القرفه وهادوك 2.5 كيسان ديال الدقيق. غادي نخلط هنا، غنطرب بالطراب اليدوي، نخلطهم مزيان تينسجموا ديك ونضيف كذلك دوك الخمارات حمرين. انا شفت انا خاصها مازال الدقيق، ضفت واحد نص كاس ديال الدقيق ديال الفينو. يمكن لكم تضيفوا تكملوا الكمية كلها تكون ديال دقيق الفورص، ماشي مشكل. غندير في الاخير غادي نضيف 2 خمارات حمرين. غنجيب ال moule ديالي يكون مدهون مزيان بالزبده ولا الزيت ومرشوش، انا رشيته بالدقيق الفينو. غنخوي سميتو الخليط ديالي في ال moule وندخلو في الفران يكون سخون على عافية مهيله كيف تطيب الكيك العادي. صافي انا بعد ما طابت ليا الكيكه تقريبا خدات معايا واحد نص ساعة ديال الوقت. دهنتها بال confiture ودرتها عليها الكوك. التزيين هنا اختياري، كيبقى لكم الاختيار، يمكن لكم ديروها باي تزيين باي طريقه بغيتو. ما بقى ليا غير نودعكم، السلام عليكم، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنسوناش من ال j'aime والاشتراك في القناة، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. بسلامه.